السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم خوكم المغربي. غادي ندير هذا الفيديو ان شاء الله الرحمن الرحيم، لحقاش اخوتي اشي ناس صيفطوا لي واحد الفيديو على الصبح، هاد الصبح هذا على الصبح، وتقولوا ما نعسوش وما يصيفطوا لي واحد الفيديو. قالوا لي وشوف انت يا هاد الفيديو وشو واش غتولي تهضر مورا هذاك الساعة. وعرفتي وانا هزيت داك الفيديو شفتها واخوتي وراسي بقى كيحرقني. وشنو في داك الفيديو؟ فيها خويا شي مظاهره ديال الاساسيده، خرج البوليس دقدقهم ساكن ما خلاش فيهم. وراه عرفتي وانا اخوتي دارت بيا الدنيا، بقيت كنقول هذا السي بالكيران واش هذا حماق مسكين ولا شنو وقع له؟ ياك لاباس اصاحبي ما كنعرفوش هكا. وانا نتصدم وانا نعيط، بقيت كنعيط هاد الصباح لصحابي نوضو كنوضو. قال لك علاش غنوضو؟ قلت لهم صاحبي هذاك اللي كنا كنقولوا حنين وظريف وزوين وراه قاتل الناس بالعصا، وراه عرفتي شنو ضرب؟ وراه ضرب واحد الله يستر استغفر الله بحال الانبياء. قال شكون هما؟ قلت له صاحبي كان ان يكون رسولا وكذا. قال لك المعلمين. قلت له والله الا قتلهم بالعصا. وصيفط لهم داك الفيديوهات. ومعايا دابا انا شي دراري غادي ما يسحبكمش انا راه شي وحدين كيخمو عندهم العقل، هما صحاب كنهضر كنجيبها انا من عندي، هما كيقولوا لي وانا غير كنقول، انا راه غير l'intermédiaire بين هادو les intelligents، كاينين شي مساخط وكنقول داك الهضرة. خداو داك les vidéos اخويا وحللوا داك الشيء، وهما يعيطوا لي قالوا لي اجي تشوف غادي نوريك داك les vidéos اللي وريتينا نتايا من طريقه واحدة اخرى ومن جهة اخرى. قلت لهم انتم تبداو تحمقوني. قال لك واخويا شوف اما حماق معانا نيشان ولا دير عقلك نيشان. بقيت كنشوف حتى كنشوف، قلت لهم دابا حنا الحماق فيه اللهم زيدونا. قال لك واجي تشوف غادي دابا غتحماق نيشان. وراوني داك الفيديوهات هما يبانوا لي واحد الجهة كاين واحد البوليس غير داك البوليس ديالنا اللي معروف كحوز ليه سيري ما كاجي كحوز ما تغوتش ما كيضربوا ما والو، ومعاهم شي وحدين اخويا داك الضرب ماشي د المغاربة، هذاك الضرب داك الشيء l'entraînement ديال الشاولين شي حاجة شي ما نعرف واش روس ولا. وعرفتي بقينا كيزوميو لي الدراري مسخط على الوجوه ديالهم. ماشي البوليس ديال ال moustache مسكين وكرشو خارجه، بنادم متريني شاولين ما عليناش. وعاوتاني بينوا لي قالوا لي اجي تشوف واحد الجهة واحدة اخرى، واحد خياتنا لابسين شي طابليات بويض ودايرين حتى هما بالنسو الله اعلم يمكن. واني وراوهم لي قالوا لي شوف هادو اخويا عندهم الضرب، عرفتي كيضربوا هما البوليس دابا عاوتاني عندهم داك الضرب ديال بنادم septième dan، ماشي شي واحد كان كيقرا وما عندوش الوقت يتريني لا والو، هادو كانوا كيترينيو. الله انا قلت لهم يا دابا واش صافي غادي نحماق دابا ال carte mémoire عندي عمارت، دابا فين غنزيد هاد المعلومات؟ خصني نقول هادشي. قال لك راه هادشي راه فيه شوية الخطر. قلت لهم وانا غنقول لحقاش نتوما قلتوا لي عاوتاني هي هذيك. وقال لك باش كملوها وجملوها مشاو عند السي بن كيران لا غد ليه في الصباح، قالوا لي شتي علاش ضربتي ولادك وداكشي؟ قال لهم انا والله ما في خباري ما ضربت انا حد. قالوا له ها انت شوف راه الاساسي داك لا والعصا. وعرفتي هو كان محن déjà بن كيران. علاش كان محن؟ لقى راسو داك الليلة بايت مسكين كيجري على شي فيران عنده في الدار وداكشي، ويصطم على داك المسكه داير لهم مصيده وصطم عليها، وعرفتي قابطه له في رجلو داك المصيده وكتحرقو بن كيران. وبقى كيقول لهم دابا عين تفك من هاد المصيده وداك الساعة غادي نشوفوا يدير ما يدير الله، لان قابطه له في رجليه دابا اش غايدير مسكين رجليه طايب بداك المصيده ديال الفيران القديمة طاق. المهم تشدات عليه دابا. وعاوتاني هما يقولوا لي الدراري شوف اصاحبي هاد المسخط اللي معايا راه ماشي انا اللي كنهضر، راه هما اللي كيقولوا لي، هما يوريوني واحد السيد قالوا لي شتي هاد خونا هذا الله اعلم الا يكون مور هاد الشيء. قلت لهم شكون هاد خونا؟ قال لك واحد خونا راه كيتاجر في الخضراوات. قلت لهم فمكم يبقى يزلق عليكم وتقولوا شي هضره، شنو كيتاجر فاش؟ قال لك ما عارف الخضراوات. المهم هاك الفيديو ديالو شوفوا راه كيهضر وكيقول كلشي. مشيت تفرجت في داك السيد لقيتو فلاح vrai، حقاش شفتو كيدير الاشهار لراسو ديال التراكتور وداك الشيء، وانا عاد عرفتو كيبيع الخضرة والخضراوات وداك الشيء، هما كانوا مغلطيني كانوا كيقولوا لي راه المخضروات. المهم اخويا انا ما قلت والو، هما قالوا لي غلطوا ما عليناش. كيدير لراسو الاشهار ديال التراكتورات، وراه قال لهم في ال programme ديالو قال لهم ان شاء الله غير غادي نطلع. غادي نشري للمغاربة كلهم مراية مراية مرايه. زعما هادشي اللي سمعت، قال لك في ال programme ديالو داكشي ديال الانتخابات، قال لهم غير ننجح ان شاء الله الرحمن الرحيم غنوري للمغاربة نشريهم مرايه. المهم وراكم باش يورينا وجهنا، لحقاش دابا حنا كنساو مرة كنقول شكون حنا، ياك حنا. المهم هو غيورينا كلشي في المرايه، غيشري لنا وحده وحده لواحد. ودابا راه غيعاود الحرث، حقاش عنده بزاف ديال التراكتورات وداك الشيء. قال لك المغرب ما عجبوش داك الزريع ديالو، غيولي يحرث كلشي. وراه commanda شي اسمده، داك الاسمده عرفتي داك les insecticides، ماشي الاسمده داك اللي كيقتلوا الاعشاب وداك الشيء، راه شرا بزاف اللي غيقتلوا بهم داك الاعشاب اللي ما صالحينش، ما صالحينلوش، غادي يسمد لهم ويقتلهم باش هو يزرع داك الشيء اللي بغى. والمهم دابا الحرث راه بدا، الحرث راه بدا. المهم نتوما دابا المغاربة شريو الزريعه اللي بغيتو، داك الزريعه اللي غتزرعو ديروا ما بغيتو، ديروا الزرع، ديروا كرسانه، ديروا حاجة اخرى، نتوما اللي غتزرعوا. وانا داخل سوق راسي اخويا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.